هذا الحال برا كيفاش راهو تنخلعي. You take this piece or this or this. No matter which one. Bonjour. Oh my god. شوفي الشاي كيف زعيمة. La verveine. القشطة. Bonjour. شتي الحال كيش راهو؟ انا قريب طرت دوكا قسما بالله. نخلع فيا ال boucher قال لي غير فازوف. اختي الله غالب، خرجتي فازو الله غير خرجت الريحة ويطير وكنت مسنيقي. واش ديري كي تلقايهم يومين يكملوا الكاتشب؟ واش قعد والو. والله غير الزرنيقي رحت شريت وليت الدنيا راهي الريحة. حبك هذيك تاع الجيم شفتها كيفاش طارت تكذبي. Bonjour. ولينا نغسلو مع المواعين طوموبيلات. انا عمري ما شفتها. واش جابها الطوموبيلات هنا؟ شوفي انتي تحبي تقطعي كلش طويل. تقدري تقطعي صغير تجي تاع كراكه. The big big hearts. السكر والفارينه. اليوم recette، اليوم حال مزمر. روحي منا باش يشوفوك، يتوحشوك بزاف. هذا روز انا واصله العزيز من عقده سيدي. واش روز؟ اللي عقده خلاص. ما فيك ودورك صار وراني كيشوف الخير يعبالك به. هذه حاجة ماشي مليحة. كي كح en panne هاد الكراميل. راني جبت لك اللي كنتي تنعي عليه. طفي الشوفه شوية. ما عندوش turkey sausage هذا. شنو؟ ما عندوش turkey sausage. ما عندوش لي كبير، ما عجبنيش. قلت له ولا غير قلت له يجيب هادشي كاع. سمعك. اللهم مع التكتوكه، تكتوكه حارة سير بيرامه. C'est fini pour ال soufflé راهي فلا، كتبي سوفلي فازو، اكتبي حطيها بسوفلي فازو. جمعة مباركة عمري عمري. صباح الخير يا وجوه الغير، جمعة مباركة عمري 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 ليها. Another blue car. حبي حبي ليها. You want blue car? Okay. كاين عفسه you don't want. والله ما كاين، يحب كلش. اللي مولي علي أمنوني الأسمراني أملئيه الغابة فيه موال. أنا موال يا عمي. موال أقول لك اليوم موال. آه يا قلبي. A pepper. A pepper. جمعة مباركة زين عمري، ça va؟ Vous allez bien؟ Salut, tu vas bien؟ رمضان أحلى مع فازو. وين تسكني؟ نسكن في لندن. لندن راهي اليوم زوبعة، راهي زوبعة اليوم في لندن، والله راهي زوبعة زوبعة. رانا يا سعدك يا فعل الخير، اليوم نصلوا صلاة فازو لك عمري. Comment vas-tu؟ اليوم جوزوها علي live ما كاش كاع النفس، بصح هكداك وخرجت رحت جبت المستلزمات البيتية. صباح الخير زين، يا درا ما تبينيش. OK ان شاء الله حنونتي، ان شاء الله ما كاش مشكل عمري، ان شاء الله. بعد تفتحي لهم live l'anniversaire يطلعوا لها ال moral شوية، ها يقولوا لها غير الكلام الشباب ميغان. دير تكتوكه كاع نستناو نديرو معاها الفريد. تكي مع الفريد؟ تكذبي بالفريد، كسري لها زوج حبات بيض bien sûr مع الفريد، بصح الفريد لازم تنقصي للنار و باش يجيك هنا درتيها تاع الفريد. لا لا لا، هذه هنا هذه تاع الحوت، انا نمرقل كلش، لو كان درتيها وليكا تخرج لك صفرة. ديري. نعيانه مانيش جيعانه بزاف، انا ريجيم. انا ماشي بالفريد. انا تما باكل تشكتشوكه بالخبز. ناضت الصباح شفتهم دايرينها في تيك توك تاع تراكا ولا، قعدت جيت خرجت ووليت لقيتها دير في تشكتشوكه، قلت لها روحي نفتحوا لهم live. لا شفتها في تيك توك. والله غير نعرفك يشهيوك، تنوضي ديري يا اخي، ما تسبيهم ما تقولي مرهوجين. باش نسبهم؟ يعطوك l'idée. والله عطاوك l'idée في تيك توك، شهوات تشكتشوكي نوض تشكتشكت. سلام، واش حوال؟ لا غير ça va، وانتوما؟ دي غير ما تدفع يا اخي. وا ماني ما تدفع. OK كذا ما عندناش الجرين. هي الجرين دي شابه، نقصي يلاه. ديري شعلي فوق، شعلي ديري الغاز، شعلي. درنا عندنا green، هاي green. اي ما لو كان درتي green ممكن صح. صافي قطعتي بزاف الاحمر. اي ترى كيديروا غير الاحمر، حنا لا لا. صباح الخير، صباح النور. Comment vous allez؟ واش حالك؟ الله يحفظك عمرك. هاي دير في تشكشوكه. عباكم راح نديه دوره دقيقة يديه الريح باش يسكت علينا. دوك نروحو. وراس بابا العزيز غير دوك نخرجو. كي يطيروا الريح يولي يقول لي want to go home. انا كل واحد نربيه، انا في الدنيا هادية قسم نحب الدروس. بالصباع ويقول لك نخرج نخرج، واش راح ندير دوكا؟ لبست له ولبس الفيستا والصباط وكاع ويستنى. دوك نخرجوا برا كي يقلعوا الريح وحده يولي يقول لك نروح للدار. الدنيا هادي دروس. شريت واحد ما تقوليليش وانا عندك المعالق اللي شريت، الفرشات اللي شريت فول small one. ديرها كان فيها وين؟ كيف شريت معاهم؟ ودي ديرك لقيتيها. شوفوا واش شريت اليوم مع الوصفة اللي راح نديرها. جمعه يا اختي، كيف كيف الجمعة ولا الطعام ولا حنا هذا ماشي فطور، هذه قهوانيه. حنا ما حاش نفطروا. حنو انت الطعام ناكلو فين عندي دير ميمتي ان شاء الله، ادعي لي. صح الطعام ماشي كيما تاع الجزائر. شحال شابين. What's that? What's that? You need to go to the You red. wanna go out? Yes. Don't eat it. Mommy, you go. God, look. شوف. ماشي حار. شوف. اي ديري يا بابا، ديري حار مليح. هادوما اللي فوق. لا يا جاتني حار. خلاص انا هذا الطفل خباتهم منه. Don't put in. It's mine. هاك ادي هادي، خلاص ادي. Mine. This is a car train. هاي هاي كولشر، يلا هادي، معليش والله غير تدي. This is, oh look. Put it down. Put it in the bin. اوكي هبوتي نبيني ها. You need to put in the garden. Mommy, do you see him? Do you see me? Mommy, do you see me? Do you see me? Mommy! Mommy! واه. Do you see me? Yes. The eye zombie. Looking for the dino. Dino master. في normal. Dino master. لا لا لا، هو مشي بكري 3 صباح. اسمعي، راني نطيب. شبين. راني مع المعلمة. ايه، اخ عليا بصد نهاري. بسم الله الرحمن الرحيم مع الصباح. اعوذ بالله، اعوذ بالله، اعوذ بالله. This is mommy. Coucou les filles، راكي شابه وشاد الزين. انا راهي شابة. Oh là là، كاش طعام؟ اني جايه على بالك، غير الضاي ضاي، وجدي روحك. الماتش حديرو، نقلبوها، نصورك، نخلطوها général. بصح انا ما نحبش المولود ديال نشوفك بكري كون suicidé. والله. قولي والله نروح لعند، نروح ندير الشهرة، بصح نخاف نديها لكم. نلعب ماتش على بالك، نلعب ماتش معاكم نربحكم كاع، قسما غير نبلونجي les penaltys نقلبها général. اني راح نهبط 50% على جال ال handball، نعاود نرجع معاهم كاع connaissance. بصح انا نعاود نحب بزاف المصاغره، كي تعرفي l'affaire، كي تعرفي الكود، ما نخدمش النساء بزاف. راكي شابه بصح راكي غير تزياني. اخ مش من les cernes نوكل. هاي تزيد عليها. من عندها. هاي تزيد من عندها جديها. والله غير راني قريب. كاش طعام اليوم؟ شوفي الخضرة اللي ما يكفوش، شوفي. زيدي. هي قلت لك خلينا طيب démodé الطعام دب الجمعة، دوك يهبلوا الطعام démodé. هيا روحي زلزقي ومن بعد. ومن بعد نعاود لك. اي صح، باي. تشكتشوكة، تشكتشوكة جزائرية ماشي تركية حنونتي. البصل والطوماطيش عمري ونعقدوها بالبيض. تشكتشوكة جزائرية كيفاش تركية؟ On sait jamais، المهم تتعلم دير تشكتشوكة يا اختي، جزيري ولا تركي كيف كيف. انا شفت تراكي كلها. انت شتي التراكة؟ زوج ماشي غير وحده، ما فهمتش اليوم، ما فهمتش. شهاتك. غير التشكتشوكه في التيك توك. ايه اليوم يحبوا parce que قعدوا كانوا. Mommy, I'm going to lunch. I have a lunch box. سمعتي ال lunch box. Ah! Oh my God. Oh, what the heck? وتاكل تسمعي. هذه شافه في What the heck? لا. Go to the lunch box. طاجين زيتون، هاي طاجين زيتون. تحبي طاجين زيتون؟ ربي يبارك. حنا نعيو ما نعياوش، jamais نعياو. كاينه كي بنتي، اقسم بالله نعيو بصح ما نعياوش. تعياي انتي لونا؟ واش نعيا؟ مازال لي صغيرة. لونا وليت جبتيهم هادوما منا. I got the lunch book. Mommy, I need brittle. I need sticky. خير ما ديروش راسكم مع لونا، لونا راسها مكسر كاع. لونا قاعدة لا لا حنونتي تقرا عمري، تقرا psychologie criminologie حنونتي. بلا قاعدة في الدار ما تقراش psychologie و criminologie حنونتي. تحب تزيد تقرا حاجة واحدة اخرى تقدر. Bonjour, ça fait longtemps qu'il fait jour. اهلا. اي ما عادش كتوب، خاصنا نغسل لها هادوما ونجبد روحي منها. راني جاية نخرجك. A red car. راس ولاد دوك نخليك طير. What's that? Who's that? What's that? Who's that? The blue car, yeah? Yeah, I need rain. Leave it. Well, no, you have water, water. دوك انا شريت السكر. خلاص ما تلعبهاليش مارقه. ما تلعبش. لعبها زعما مارق جاي تيري فيها هنا. انا وصل ماما. الحشيش. ما تنداش فيها الحشيش. لا لا. لا لا. ما يداش، هما يداروا. اوكي، ما نديرش فيها. هما كلش. لا لا اختي. ما ندير الجزائر. تاع الجزائر. كوم شي. شي شابه من فوق. شريتهم هادو في باطل اختي، ما فهمتش هاد الصرا فيها. I get you. I get you. I get you. I get you. عباس. ما ديريش، خليها وحدها، نقصي لها بها. علاش؟ شتي شوية. نقصي لها وغطي عليها. ما ديريش شوية، نقصي لها. شوية برك. ما نديريش ومن بعد ما تكثريش les épices. واش ما خديتي؟ ملفوف الحك وشوية بابريكا، هذا ما كان. اجبد روحك. يا ودي روحي تروحي على روحك، روحي يا dégage. تاع السومان في الكلام. يا مشي dégage، يا مشي. روحي تلعبي على روحك، روحي تلقاي حاجة الشغل يبان بها. اسمعي، كي يشوف هذه يهبل. روح نحيها منا. روح منا. خليه بصح انت علاش راكي خليه. واش دير هذاك البارح؟ معليش خليه. راني نضبر راسي، ما عندي la patience. اختي انت ما عندكش، انا عندي la patience. كي عندي la patience مع هادو ما عنديش la patience مع وليدي. انت مريضه، خليه هو يحط يرمي وانا نحي، ما نتقلقش انا كاع هاك حنوني. والله غير حق الله غير عندي واحد طولة البال تقدر ما نقدرش تيماجيني. شدت لي على بالكم راني نسوفري والله العظيم، غير دوك نخرجها نعرف نموت. هذا راني كاش ما كاع. طيب كاش اندومي وخلاهم تشوطوا مع اللعب. لونا اللي تقولي لي يقول لك ماشي انا. Bon ماشي حاجة باينه، ماشي انا. انت ما تحبيش توقفي تقعدي تخلطي. واقيلا انايا نعرفش. هو هو. Definitely هو. شوطها لي كاع بالك. لا لا، الماشينه لا لا، تتكسر. ابغي بغي حنونتي، ابغي حنونتي، قول لماماك تبغي، انت بغي وهي تبغي، بغوا ابغوا عمري، بغوا، جوزوا وقتكم، جوزوا يلا. نكسبوا شوفتكم حنوناتي، نكسبوا شوفتكم ان شاء الله. خويا العزيز، ان شاء الله، ان شاء الله عمري. Here you go. واحد نسيت وجهي. Parce que كان حار. وكان حاط يدي. يا بالي. دوكا راني نشوف. صباح الخير والوفاجون باش عندك. عليكم من العين يا ودي، يا ودي، خلونا من كلمة هذه العين. الحاجة اللي تروح تتعوض حنونتي، الصحة برك. يضربونا بعين لونا تروح تواسي، نعاود نجيب طفلة واحدة أخرى، كاش مشكل، نعاود نولد لونا. ها يضربونا بعين وكاش ما لونا تخلي ولا هكذا اسمو، الصحة برك، الصحة. نعاود نجيب لونا صغيرة واحدة أخرى، كاش مشكل، نعاود نربيها نتوانسو. خلي هاد العين تخدم، انا نتحداها العين حق هاد العهد وربي جاد نتحداها، اعشق التحدي، نضل نقول فيها. انا حاجة زعما لو كان تخسر لي دوكا حاجة زعما تفسد لي، زعما soit دوكا حاجة لابستها نروح روح ما نرقدش الليل، لو كان ما نروحش نعاود نجيب خوتها نمرض، و des fois ندير نلقى خير نجيب خير منها. لازم تعاودوا هاد الحاجة كل يوم، فهمتي اختي العزيزة؟ روحي كلاشي جهة اخرى، روحي. كلاشي كلاشي. رجال راكو بكثرة ما تخصوش تصلوا. عاودي المرة الجاية نهار نجيب لهم بوعوعو تولي تشوف كش ما يدورش كاع في ال secteur. راني موجدت لهم واحد ال surprise. راني نضارب عباك ما كنيش مآمنة. قتلتني. ما ديريش فيها بالك هي. ايه خلاص OK. Parce que انا ما نحبوش. حاجة باينة ما حشتيش. تشهي. عندها taste واحد اخرى. Mama, I want cake. I want cake. You want cake? خليها تيبا petit feu. ايوه number 5 مليحة. نقصي. ما كاينش بيتزا. No, it's here. من الاول قال لك ما، من الاول قال لك ما ناكلش I don't بيتزا. like pizza. Why? I don't want to. ما ولاش ياكلوها. تلاها بارح. I want في الليل باش يبنج. I want to put pizza in You it. can't put it in food. You have to. You can't. You have to. Okay. You have to go to the pool to the big. Okay. No, I just got some pizza. Let Remy eat it. When Remy wants to eat pizza. Remy wants to eat pizza. We can do white pizza. This Remy wants to eat pizza. Remy wants to eat pizza. Yes. بعد عناء شديد. شعب الجزائر مسلم وإلى العروبة ينتسب، من قال حادا عن أصله أو قال مات فقد كذب، أو رام إن شعب الجزائر مسلم وإلى العروبة ينتسب. قر قر. شعب الجزائر شعب الجزائر شعب الكرامة، شعب لسان الحلو، شعب الجزائر، شعب الرجالة يا دلالي، يسلم البطن اللي جابت الرجالة يا دلالي. شعب الجزائر يوم، شعب الجزائر، شعب الرجولة، شعب لصم، من أعطاكم اسم الرجولة اسم على مسمى. شعب الرجولة ما خلى تيك توك فيكم يا شعب الرجولة، الشعب الجزائري، شعب من لم يقل عليكم لستم الرجال فإنه كاذب. شعب الروم، كثرت ما شفنا الرجال حنا كبرنا معاهم، انا مخلوعين الوقت اللي وصلنا عليه يا لطيف. شعب الرجولة يا شعب الجزائر، شعب الرجولة يا للظم يلي ولدتكم ولاده يا بابا. شعب المليون ونص مليون شاهد، ما شاء الله عليك اختي. ايوي لو كان غير خلاوها بلاد الرجاله، خساره. حنا نقولوا نساء، كي كانت جميله بوحيرد وكاع كانت شتوها jean و tricot، جابت الحريه للجزائر. جميله بوحيرد ما كانتش بالنقاب عمري، صح اللي جابوا الحريه مليون ونص مليون دركاز عمري، كانوا يخدموا يعطوا القفف، يعطوا السلاح للجزيريات. خرجوا لالاتو ماكش يقول لها روحي قعدي في الدار ما كيش مرا، كانوا يروحوا من القهاوي يرفدوا السلال لالات النساء الحراير تاع الجزائر ورلي الزوم الرجال. حنا هكذا قرينا بكري وتعلمنا وما شفناش، بصح هكذا كبرونا والدينا. كبرنا على هذاك المنطق، قلنا يا خو الجزائر حنا عندنا الرجال. انا عندي 24 سنه، قسم اني مخلوعه، وقسما بالله مخلوعه. ماما. كارثه، شعب بلاد الرجالة يا اختي، والله بلاد les hommes. واو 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 واو. المهم انا ال live ديالناه نقصرو ومن بعد نروحو نقشطو اليوم، affaire قشطه قشطه اليوم نقشطو. الله الله، ما تنساو يا رجاجيل ان شاء الله جيبوا لنا، ما تنساوش تلبسوا الطابليات اللي يحبش رمضان. على بالي نتوما في رمضان بعدا les célibataires اللي عايشين وحدكم تحبوا حاجة حلوة خير ما تروحوا تاكلوها في ailleurs. Alors ال recette تاع اليوم تخرج عليكم، ال recette اللي راح نديرها normalement نحب ربي ان شاء الله، لا حب ربي ان شاء الله. la recette اليوم هذه نديرها لكم تخرج عليكم نساء ورجال، يعني انت اللي راكم مهتمين، مهتمات ومهتمين، même les hommes راكم مرحبا بكم عندنا، فهمتوا؟ وقتهم ماشي كيما راكي تجاوبي فيها وتقولي لها وقتك وقتك. مسكين. باش تجيك مشخشخه. مسكين مسكين. مسكين، والله غير قلتها اسم على مسمى. مسكين مسكين. زيما. مسكين. لازم هذا باش تلبس. شهيتيني راح طيب. مسكين مسكين. اي الله غالب اختي، الله غالب. مسكين. يا با. مسكين. غير تشوف هاي حبيت تركب روح قاعد. لا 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 لا. الله، ما قلناش حاشا اللي ما يستاهلش، انا نهضروا على هذا، ما قلناش حنا ال contraire، on n'a pas dit contraire. انا نشوفوا الشيء اللي راهو يدور، انا je parle هادوما اللي راهم يدوروا، راني مخلوعه، ما شكيتش كانوا هكذا، impossible كانت exister هكذا. حنا même كي كانت في السبعينات وكاع، اقسم بالله ما يصرى هذا الشيء. تكون بنت حومتك واحد يديه النيف على بنت حومته ما يقعدش يقيمها، parce que ربي يقول لك إيه بكري واش كانوا الطوايش واش كانوا التلاهي والنساء واش كانوا دايرين، ما النساء كبارات كانوا دايرين رايهم. اني كابره في بلكور وعلى بالي، بصح الناس كانت عندنا هادي وهادي وفلانه وفلانه، بصح كانوا ولاد حومتهم يسطروهم، même يديروا واش يديروا يسطروهم، ولاد الحومات ولا هذوك الرجال هذوك les hommes. دوكا يقعدوا يجمعوا بهم في القهاوي، يقعدوا هكذا تختوخات، عم بالهم يديروا انجاز malheureusement، mais والله ما كان ماشي حتى انجاز ما يديروا. ما يديروا حتى مامي. طاح طاح طاح. Go outside. Don't play here. Go. لا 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 لا. Pick up your toys. No. Oui, recette معسل حنونتي، وغدوه نديرو recette تاع salé ان شاء الله لحب ربي. Maintenant plus de respect parce que خنا قلناها من الاخر ما جاتش غير هادو في les petits jeunes، même الكبار، même تلقاهم رجال ما يستروش ديورهم، رجال ونهار ما يحكوا سرارهم، يحكوا حياتهم هذا لهذا. ما كاش الرجولة راحت، c'est bon، ما كاش. ها يقعدوا كلام ما يحشموش، يقول لك جمعه روح دير، روح يا ولدي انت دير، حنا نساء قليلات عقل ودير. كي تقول قادر على روحك ومن بعد تحوس تفتح دار، قدر على روحك انت. واحد مازال في التليفون، بالك تليفون محطب كاع عيتك، تليفون ما عندكش باش تشارجيه، تحوس تتزوج وزوجين، وكل عليك ربي ان شاء الله. نستناو تكتوكه طيب. الحال راهو الله لا يشوفكم. خصنا نشوفوه. Frog. لا نشوفوه. Frog. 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 Oh. البيادن وبب طاحوا. تكتوكة حارة ان شاء الله. الحمد لله يا ربي. انا غير كي ندخل نفتح هكذا نتفكر بلي كاين ناس يكزيستيو هكذا. ربي يقدرنا، امين يا ربي. علع شوفوا انا حياتي كاع يديك عامله هكذا، قسما بالله ما تغير فيها سنتي هكذا، حياتي كاع هكذاك. من نهار خرجت من الجزائر جيت هاد البلاد وانا هكذا. والله غير تشوفوا الريح واش راهو داير. استنى استنى، شوفوا عندي شجر هنا، شوف شاوي طاير. شوفوا الريح، شوف. الريح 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 راه incroyable mais vrai الريح. طفيتو بس اكبر. نشدوها انا وياك ام يوسف، نشدوها يا وياك حنونتي، نشدوها انا وياك عمري. حبيبتي ربي يحفظك. واش حكيتي بعد ال sausage؟ بدات تمسي تخليها ما تمسيش، parce que كاع الفلفل كان لازم يتخلى يقلي مليح. هذوك اللي كيديتيهم عليا. هذه شقيت عليها قلت له رحيها لي باش ندير لكم الوصفة تاع غدوه. قطع لي الهبره ورحها. انا ما نشريش viande hachée تكون محطوطة، لازم يرحيها لي. كي تروحوا عند ال boucherie وتسقسوني كيفاش علاش la viande hachée تاعك هكذا، انا نشريها يرحيها لي sur place. Impossible نشري انا des viandes hachées من عنده مستعمل عندها حاطها في هذاك التشوي المرض possible. لا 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 ما سمحتيش هذاك خلاص انا كنت وختها. وانت على بالك تشوكه 2 دقائق لازم نبداو. على قداش تروحوا؟ كنت بعد 2:30. 12:30. 2:30. اخي ديروها في الدار. ما بلاش تخرجوا يروحوا مالا بلاصة مغلوقه ما تمشوش. صباح النور، هذا وين حضرتو؟ راني في فرنسا والله غير كيفك وحده بصح. هنا راهو الريح incroyable اليوم برك normalement هضروا عليه. حنا الريح هذا الريح هذا كيما الريح اللي صرا معنا حنا، الريح يهزنا بصح ما يديناش. الحمد لله هكذا تجي هكذا سحابه وتروح. الغلطة ما تغلطوش، واحد الغلطة كي تغلطوا باب تجيكم من خطره منه الريح، سدوها واستريحوا بالك وزيد تعاودوا تفتحوها. غير اللي يحسبكم جايحين اللي يضلوا باللي زعما غلطه سديتيها وتعاودي تفتحيها، ما impossible. يعني انت واحد يغلط خطره impossible يزيد يغلط يتعمد. ماشي هكا. اي اي sucré salé. لاباس راكم ملاح توحشتك الفزز. جايتهم عليك الاولى هذه، راهم حرب عليك، ماشي راهم. ما تنسايش ديري لهم live من بعد هذيك في l'anniversaire يا اخي. عليه بس ما يقولوهاش في الليل. هادو ما يعني كيحبوا يواسوا. يا عذابي انا، يا عذابي انا. حتى واحد ما يقدر الزبيطي، والله غير في حياتي ما دقتو حنونتي، jamais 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 دقتو الزفطط هذا، jamais دقتو. لازم حتى نروح لبوسعاده، كي نروح لبوسعاده نزفطط معاكم. خبي واش راح ديري هذاك بالبيض الصوص؟ خليه وحده. عطيني، حطي لي هذيك تاع البيض تاع الروز. شوفي حطيه ونق هاد السمانه خلاص ما كان لا هذا خلاص ما نقصو شويه. ساعة كل وين ندور نحيه منها حطيت كاش نغسلها انا ما نحملش. طالع الوخ هذه شويه برك ماشي بزاف. شحال بس خلي شوفي اسكت. عطيلو كيلوكس بالك ياكلو تيما، والله ما حب كيلوكس. ما يقدرش، ما كلاش واسمو صافي، ما يقدرش ما ياكلش والو. مزعج وحب حاجه في راسو. لا عزنا ونقول لكم حاجه، هادوما اللي كنتوا تشركوا على فمكم وتقولوا جابت بنتها وجابت بنتها وقاعدين، علاش كي تشوفي بنبري على ما تشوفيهاش مع بناتها؟ جاب لي ربي بنبري ما عندها ثلاثه معاها بناتها في الكوزينه، زيد تقولوا لي ماشي كيف كيف. بنبري ملالاتك على كل حال، قدم ميمتي اليها كل الاحترام. علاش بنبري ماشي جايبه بناتها؟ سميرة وما شاء الله عليهم. جاتكم حاجة bizarre بنتي، هاك بنتي الله الله لا تنسى طيب، ومعايا يماها معايا في اليوتيوب معايا هنا، عندنا شي رانا نقدموا فيه. واش من الحاجة اللي راهي vraiment راهي محككتكم؟ راه تاع بنتي يا اختي، تهنيتو من الكود الاول دخلتو في الكود الثاني، هذه ما تقدروا لهاش، واعرة بزاف هذه، واعرة هذه فوتوكوبي تاع اسمها، هذه تربات على يدي. ناس واحد اخرين تقدروا لهم ما ترباوش على يدي، هادي تربات على يدي مليح، فهمتوا؟ لا ما تجيش نجيب لكم حاجه اخرى، كاش مشكل تم انا نمشي toujours انا toujours duo ساعه ما عملت السولو من داك solo solo c'est rare وين تلقاوني انا نحب نكون سولو. واش جاتكم حاجه جديده جايبه بنتها لا لا جاي درتها لكم عارضه عارضه ازياء. ما فهمتش اختي، اختي بنتي عندها محتوى حنونتي، ها راهي معايا، واش حاجه حرقتكم وهكذا زيدوا ال buzz كثر حنوناتي، زيدوا ترتقوا الدنيا زيدوا زيدوا يا اختي. بنتها جايبه بنتها وعارضه، روحي ديري حاجه تصلح. ام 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 يسود لكم السعد انت وكلمه ام. جايبه بنتها وبنتها جات، جايبه بنتها وبنتها جات، قلتها لك. ما تشرشي رايحه دوك الله الله مع صحابات الله، رايحه party Friday night اليوم، اليوم الزلزلة تصرا. تاع الهيتي نجاوب يلا ماما باش تعرفي يا اختي، خلي مخك يحبس. نخلط البيض انا من الفوق اي جمله هوبلا صح راك حلوتي كيما تحبي انتيا يقلبوهم صار ربك يا ما يحشموش، هاي لك والله ما يحشمو حنونتي، ما يحشموش صافي ما يحشموش. زعما. كاع ما جاتهم bizarre، غير فازو جابت بنتها. انا بنتي لالا تنسى، وقابلتكم بها، وقابلتكم بالتربية تاعي. يا اخي الانجليز تولا هادو اللي جاو البارح، الانجليز راهم مقشطات ومدقدقات ومندبات. انا بنتي زايدة وكابره في الانجليز، جزائرية وخليها à part، وانجليزيه وفرنسيه، وماشي غامرة بها الدنيا. اليوم هكذا كالبين ما تعرفش même هذيك هيج ودير وقعد واستعراضات وكاع. بنتي يا اختي خيالي نصي الثاني. يا اختي انتم عندكم نصكم الثاني حاجات واحدة اخرى، انا اختي هذه نصي الثاني، نصي الثاني يا اختي. انتو قد ما هذا شعب مريض. ليش كنت تقول non راس بابا ما شاب، non non، حاشا حاشا حاشا، ما تدخلوش كل خطره الشعب. هادو ما عدوين النجاح، هادو عدوين النجاح، هادو حبوا، هادو صحاب صفحات مسكين، الصفحات الفاشلة اللي ما يقدروش يعيشوا بلا ما يتجبدوا الناس. انا ما نتحطمش، انا عندي سلاح صحيح. انا عندي سلاح صحيح حق هاد العهد وربي شهد. دوكا تيكي نكوبي هكذا نروح ندير المقشط تاعي اليوم، المقشط، وراح ندير نفرمج رمضان. نافحت لي هي تانكا باش تروح لولو، رايحة نقعد روحي في كوزينتي وحدي، ما كاش لي الهواويه اللي تديني نضرب فيها sucré salé. حنوتي رحت جبت ال matériel ديالي انا بهذا، قسما بالله ما تغلبوني. لعبوا استعملوا اسمي جيبوا به الناس، معليش تدني لي انا، جيبي لي الرجال، جيبي لي المتحولين، جيبي لي المقدشين، جيبي لي داداهم، ما يبوجينيش. انا شفتو هو اللي ما عندوش كبير هو انا. انا انسانه ما عنديش كبير. انا بابا الله يرحمه او في قبره ربي يرحمه، موراها انا ما عنديش كبير. ربي يجيبو ان شاء الله الكبير هذا. نهار يجي الكبير عاد تحرموا عليا هاد الكماره اللي زدتو شتوها من الاخر. خيارين بعتي لهم les clashs من البارح، بلوكيت 10. هاي فلانه هضرت فيك، هاي فلانه هضرت، يا ولدي dégage، يا ولدي dégage، ما داك فلانه ما فلانه، انا ماشي سامعه بالدنيا كاع. جمهورية اختي بعتي لنا الرجال، هذوك الرجال على هذوك شايفينهم رجال، اكو شايفينهم رجال. انا ها شوفوا كيفاش تطلعوا تموتوا على ال politique. هاني عرفوا لكم شتو، هاني درتها بالعاني. كنتو 2900 على جال المشاكل والهضره والزايده وكاع، هشتو هشتو، ها زيدوا طلعوا. لطيف شفتوا كيفاش يديروا بكم، هكذا يديروا لكم على بها. بالك وحده تزيد تقول لك تحياتي الخالصة اللي يضلوا يجيبوا لكم في المشاكل والتبهدايل وكاع. خلوا الدنيا الصوت كاين يا اختي، خليهم الصوت كاين. كاين الشعب يموت على هاد الطوايش والولاول. Vive l'Algérie bien sûr les hommes. تستعرب بك عايشه حياتي ماشي سامعه بهم كاع، عايشه حياتي recto verso. واحد ما يجيب لي في القفه وينعبوها اللي يقول ولدتني ولاده ودرت الفازو. Jamais حنونتي، ربي يرحمك يا الحاج ابراهيم. نحبوا الرجال، الرجال كي يكون اسم راجل تتمثلو اروح هضر، ما تمثلش. اني نعيف دوكا نقرا شوفوا النساء معليش حق هاد العهد وربي شاهد، ويكونوا نساء يهضروا معليش. نقول النساء عندهم غريزة هذيك الغيرة معليش. المراة ام يونس، ام هادي، ام هادي، ربي يجيب لك ساعة الخير. صح رجال تلقايهم هكذا معنسين كي ما كنتش تلقاو بنتك يعزك في راسك. والله ما déranger فيا اليوم. دوكا اليوم 5 live، اليوم مانيش حابسه، اليوم نزيد نسخن اكثر، نكمل كل ما نجي ندير recette نحبس في نصها ونفتح live. اليوم نديركم شغلي. نستعرف بيك والله ما يحشموش. وهادو ما صحاب les pages يجيبوا لي في الكزز ديالهم. حنا هادو ما نعيطوا لهم الكزز، c'est pas des hommes c'est des كزز. هادي تعلموها من عند فازو. رجال كيما هادو حنا نقولوا لهم كزز. ما الله ما رجال صحاب قهاوي يحكوا حياتهم، يحكوا يحاسبوا في بعض، صحاب بوندا و réveil، صحاب euro و réveil، صحاب الحراقه، صحاب اللي يدوروا في les stations باش يقلبوا الناس. هادو كاع ماشي رجال. حنا الرجال خليناهم في l'Algérie، وحاشا اللي ما يستاهلهاش في الغربة، حاشا. ما الاخرين خليناهم والكزز تانيك اللي راهم في وسمو هادوك تانيك وحدهم، واللي ما عجبوش الحال يجي يحاسبني. فهمتوا؟ Les délices de Fazou يدوروا فيه المدامات هنا جايين يقزقزوا على راسهم ان شاء الله. انتم بالكم راح تحبسوها هذه، ما تقيسوهاش، هذه تربيه ديالي خو، هذه متربيه recto verso. والله ماني سامعه. طبعا زوجيه ما تسحقش، هي passeport français انجليزي، passeport français انجليزي، ما جاب حد ما تحوس حتى مقلب ديال تقلب يجيب لها ولا يدير لها ولا يواسيها ولا يقول لها هكذا ولا يقول لها رواحي هكذا. قادرة تمشي بالفيزا تاعها وتخلص بالتليفون وبتخلص تخلص بالساعة اللي في يدها. حقا انا تحقي ساعة جديدة ما خرجتش، قريب l'anniversaire تاعك. خرجت حابه. تاع لوي الشعر. اختي عندنا بزاف. لا لا هو يا اختي هذوك راهم يشربوا مليحة. زيدي خليها، زيد خليها تتعقد. الله الله اختي تاكلي حاجة بنينه ولا الساعة الميكن هذه عرفتي تزاد غير اليوم. لازم نوجد روحي، لازم نكون شابه وش بيك. اختي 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 الزين العذراء. ما فيش حلبش. شوفوا saucisse شوفوا. اختي هذيك كل واحد يعيش حياته، bien sûr كل واحد يعيش حياته، هذيك رانا عايشينها. شوفي recto verso. علاش راح يموتوا؟ parce que انا عايشه حياتي طول وعرض. اللي مالوش كبير هو انا، ما غلطتش. الخديوي شفتوا الخلفي نتاع الخديوي هذاك الخديوي، انا كي كنت نتبع فيه في رمضان كنت نشوف الناس العديمين الرجولة، كنت نشوف بعيني ونتبع في هذاك الفيلم، هو يزيد لي الطاقة. الرجولة كاع تبخرت هكذا. جينا لا جينا واش ربي يرزقك يا رب. Coucou ma belle. حنونتي بنتي مربيه ملي كان صغيرة وهي تتقب في النيف. لو كان جيتي تعرفي اصحاب اندونيسيا وصحاب اندونيسيا كاع المسلمات واسمهم والدنيا كاع بالحجاب وعندهم هديه في نيفهم. كان جيتي تعرفي ماشي انا تقبت لها، تقبت لعمرها، تقبت لعمرها، دارت لعمرها كلش لعمرها. حنونتي انا ما نتقب، انا نتقبلها. عندي زوج وكنت حابة ندير وحده بصح انا نيفي كبير. كاين زوج ماشي غير واحد. ها مع لالا دوكا الشارفات كي تحب تواسيطه. يا اختي حنا تقبنا النيف وما تقبناش حاجات واحد اخرين. نتوما من صحاب اللي تقبوا حاجات واحد اخرين بالرخيص. حنا تقبنا نيفنا بدراهمنا فاهمة. حنا تقبت نيفها ما تقبولهاش. الحمد لله يا ربي. كل وحده يتحل في فرحه عندها اللي شد لها حياتها. اللي مالوش كبير هو حنا يا اختي، اللي مالوش كبير من الاخر عمري. انت اللي راكي تحلي في فمك رافدين لك مسؤوليتك كاع. كي ينوضوا الصباح يقولوا هادي هادي زائد ناقص égal زائد. انا ما عنديش حنونتي اللي ينوض الصباح يقول زائد ناقص égal. حق العهد وربي شاهد ما نسعى. الحمد لله ما عنديش اللي ينوض الصباح يحسب لي لا يقدر لا ما يقدرش لا يدير. الحمد لله يا ربي. الله يبارك ويرحم. حتى داوها عقابها يا اختي les fans داوها. خلينا حنا نهضروا يا صاحبي. لا بصح شغل ماشي انا ماشي كيم كارداشيان. اذا كنت كيم كارداشيان والله impossible impossible. انا كي نريبوندي لكم ماشي parce que جرحتوني ولا نريبوندي لكم parce que you're so childish شغل les bébés قاعدين تهضروا عليا انا ماشي سامعه بكم. باش تكسروك باش يكسروك impossible بصح. لا لازمكم بزاف باش تكسروا وحده كيما انا. Copier coller فازو قسم برك. هي تربت هنا، انا تربيت الجزائر Alger. الجزائر هنا. التربية تاع الجزائر ما تروحش. ندخل فيكم recto verso. هي مسكينه ما تعرفش تريبوندي لكم. انا نحكمكم. لا هي تريبوندي لكم بس ما حبيتش تسمعوا مني خير. سمعي مني هذه الحقيقة يا اختي. نفحت لي من بعد نسمع نصرو اليوم الجمعة. بصح يا اختي نفحت لي على نصرو اليوم، نصرو محمد لامين يا اختي توحشتهم. بونا عقلها مربيه تهبل نموت عليها هكذاك. الجيش اللولوشي وراكم الجيش اللولوشي. لونا عقله ما الصباح وما جايين بني بز. وكان تشوفيهم ديك les photos ال profil. اختي انا نعيم ويزيد ويزيد كل يوم ان شاء الله. كون بعد تفتحي لهم live تعيشي من تما. دوك سكارة فيكم نحلكم غالي live. دوك تحلكم live راح نصحتهم البلوندات busy بصح دوك تشوفوا busy. اختي موتوا يا اختي المقهورات، رافدين لكم مسؤوليتكم. بو عليا ينوض الصباح قاعد يحسب. Bon راح ندير البيض انا خلاص. راني نحوس على يا اختي والله ما فهمت. خرجي live تاعي يا اختي، دبري دربي وخرجي. لو كان جيت منك خرج لك live ماشي عابيه به عمري. رفدي روحك ورفدي bagage تك وكابتك وهذاك التليفون تاعك. À savoir à savoir واش من تليفون عندك. انا هكذا شوفي كي نعيا نرفد تليفوناتي هاك، نرفد تليفوناتي هاك ونزيد هذا اللي معلق ونف. حنونتي، ما نكسرش راسي، ما نقعدش، ما نبوزيش même pas la question. انت راكي تعيي روحك ومخرج. يعني كملت دوكا، رجعت دني. انا والله ما نعطل عليكم حاجه. رجعت دنيتي تشعل. الريح اللي كان برا، وحد ربي ال boucher نخلع فيا، قال لي غير فازوا برا، ورحت وما عطلتش روحي، و au lieu نسحق وحده جبت ثلاثه. ما نطيحش en panne. شوفوا لو كان نوريكم السكر اللي عندي، هاي. ثلاثة بيض بيض. إيه. E. هذه تاع البانكيك وجبتوها خليتوها محلوله. شوفوا السكر هاوليك وها، ولازم نزيد نشري، وهاوليك، اقسم بالله ما نطيح en panne. هاكو عملتولي، جيبي لي هذيك تاع البانكيك، راسي خرج. خي خي جاي زعما بالكم طفله تكسر الطفلة وسخنتوها. تامنوا بربي كان نهار anniversaire تاع حبيبتها، بداك الدين دوك الزكاره غير تفتح لكم live، ودوك تلبس حطه وتلبس وتبيش. اقسم بالله ما تقدروا تجرحوني في حاجه، في one thing، parce que انتم ما تعرفونيش، تعرفوا عليا برك. انا ماشي هي، ماشي عودها، ماشي ساهل. هي عودها ديالي، واحد اخرين تقدروا عليهم. façon انا مع عائلتي ما تقلحقوش ليا لو كان تموتوا. كبيرة ما شاء الله. الجزائر حنا كارثه، تقدروا غير واش قلب عقد، قلب فاشل، قلب ما شافش، نفسية ما نفس ما يدون شخصيه، انسان ما عنده شخصيه، انسانه ما عندها شخصيه. بعد. لا انت رامي بعد ما يحلبكم. رامي جدكم باش طلع معايا live تكذبوا واش عطيت له. قسما بالله غير دا تليفون باش طلع معايا live برك ويزيد غير يدور. جاي انت تلحقي العيد، انت مرات انت مصبع وانتوما وبنتك، واليوم الجمعه، ولو كان عينك وجاية تعرضي في بنتك. هاي بن بريم وجابت لكم ثلاث بنات، لا ما كتبنيش ربي ما دنيتوش ليها بن بريم. زيدوا قولوا لي البن بريم لالاتك، زيدوا قولوا لي يا اختي الله يذكرها بالخير، وبناتها لالاتي معليش. Wow, sugar. You have more. بصح تحاسبوني بربي غير كي بن بريم كيف بناتها في 2018 غير بعثوا لي في الفيسبوك request. ان شاء الله يحاسبني بربي. واليوم الجمعة كي بن بريم كي بناتها، وناس راهم في الميدان تاع الطبخ وفي القناة التلفزيونية وعلى بالهم، وما كانش راجل ولا مرأة في سميرة ما بعتوليش باش تكونوا برك على بالكم. يعني انت ولا ان شاء الله ما تعرفوا جينا كاش حصة في الجزائر ندخلوا من على بالكم واش انا ناويين انا وبنتي، جينا كاش حصة في الجزائر نخرجوا فيها انا وبنتي، وراه المشكل. عندنا الشعب وعندنا الجمهورية، بنتي دارت جمهورها، ناس يحبوها، انا وبنتي نخدموا في الجزائر نديروا حصة شابه، وراه المشكل. علاش راكم تدخلوا فيكم؟ عندنا شي حابين نديروه، انتو رحتوا direct للرجاجيل مبروشين هكذا ديروا. اصلا انتو خلقتوا هاد الفتن في الفيسبوك، انتو هذوك ال photos de profil اللي تحطوا والتعيدير اللي تحطوا هذاك الشيء وروح للخاص، انتو اللي عطيتو فرصة. هاد الشباب الضايع انتو اللي عطيتو له فرصة. علاه ما ولاوش يتزوجوا، ما ولاوش يديروا الدار، روحي للخاص يقول لك انا كلش باطل، لا نزيد نجيب الغمة والهم لداري. وفرتوا لهم كاع الامكانيات، ورفتوا وديتوا بنات فاميليا بزاف راحوا غلط على جالكم، بنات فاميليا بزاف راحوا غلط، وبيوت بزاف نهدوا على جال الناس كيما نتوما. جاية تهضري بنتك من الصباح وعرضتها، واش عرضتها يا ام فلانه؟ ام فلانه ما تنسايش عندك فلانه في حجرك، ما تعرفيش. ولا كانت ام فلانه، احنا يا ام فلانه راكي مزيره على بنتك، مزيره كي تتر تقولي لي هنا تخرج بالجيب تاع لهنا في الزنقة ترجعها لك لهنا. شفناهم بعينينا، جبناهم خدموا عندنا، داروهن عندنا هكذا. اوروبا ترجع لهنا، تريكو ترجعوا اوروبا، تريكو ترجعوا. هاك حنونتي بالكي هذوك الزبيط، احنا الحمد لله ولدناهم شبعانين، ما قلنا لهمش لا لا بلا ما نقولوا لهم علاش لا لا. فهمتوا يا اختي؟ نبان مخلوعه ونبان باش جيعانه. لو فاتاكو ناس راكو تتبعوهم وكاع وتجو تقطعوا فيهم، تشوفي كيش عامله، تشوفي. انا ما عندكش الفرصة تقولي كيش عامله، انا عندك فرصة تقولي جيع، تقولي تقولي مخلوعه، تقولي زواخه، بصح باش تقولي عروسه، باش تقولي جيعانه يلزم لك. ها كل خيطه ويتلوف عليه حطاطه. ارواحي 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 ارواحي، بلا ما تروحي، روحي نقعدك، ارواحي. انت كي تهضري على بن بريم، بن بريم ولا واسمو ولا يكونوا ما تعرفي، يحصل الشرف عمري، يحصل الشرف حنونتي. ما عباكش مع منا كي تتعاملي يا بنت. تغيضي يا حنونتي، تغيضي تغيضي تغيضي. حنا سليماني اختي الكبيرة 55 وكلت له الياغورت. سليماني اللي راكم تشوفوه تبداو تركعوا، فهمتي حنونتي؟ وخلي وخلي وخلي، حنا راو وضرب الطعام في دارنا. كي تهضري انتي بن بريم وكي تهضري، الله غير تغيضي حق هاد العهد. اش حابة نقول لكم؟ انا جبت السيده، جبتها parce que عندها بناتها، ما فيهاش مشكل حبيبتي. حنا décontractés، لبسوا لكم الكاسكيطات عجايز، ولبسوا لكم كاسكيطات عجايز، ولبسوا لكم كاسكيطه وما شفتوش التغيير كاع. جايين مبروشين عندي، جايبين المتشبهين، الله الله الصبر والسلام. المهم تشوفوا النتيجه، حنا ما نشقاوش في باطل. طلعي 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 طلعي. لاله تنسى يا دلالي، هاي لك ها، وهاي وجدت الطبسي تاع يماها. الله الله، شوفي الله الله كيش وجدت لي الطبسي. وين تلقايها حنوتي؟ والله نعاود نولي ها. الله الله يا اختي، الله الله يا الحمراء، ما خليتي العقول. هو هو هو، الله الله يا الحمراء، ما خليتي العلم. ما ديريليش الخبزة. الخبزة انا نقطع وناكل، ما ناكلش هكذاك، ما يدخليش كاع في راسي. انا الشلخ وكل باكيط. ايوا قطعتيه معليش يا اختي. انا شوفي تربيت على الحاج ابراهيم، قسما عظما بالله وتقطعي الخبز بلا الموس، غير تصرا انقلاب عسكري. انا ربيت بنتي حق هاد العهد وربي شاهد، ما تعرف تقطع الخبز بلا ما يكون هكذا. بنتي انا ما تعرفش تفتت الخبز direct هكذا، لازم. الحاج ابراهيم ربا وحنا ربينا الحمد لله، ورانا حابين نوصلوا فكرة. يا اخي السوشيال ميديا عامل هاد الاشياء. وانا هو الوسم الاخر ما تقوليلوش بحر، وين حط لي الغطاء؟ OK شنو نحصل فيه direct؟ انتي تحصلي فيه normal، كاع تحصلوا فيه. الفارينه معمره، رحت شريت paquet فارينه نخدم به غير باش ما نبداش بالاخرى. شوفي جبت من عنده الصغيرة. بس ما حبيتش، ما حبيتش نفتح. الله يبارك فيك، انت غير فيكم والله غير في الكوزينة الشاطرات وكاعيتك، والله غير دوكاتك عندها عيد ميلاد. وين رايحة؟ عندها عيد ميلاد. لك Oh là là, la تشكشوكة. On va تشخشخ. بولو كنشوفيها واش دير. دخلي اليوتيوب قالت لك دارت تشكشوكة نخلعتي. دخلي تشوفي نسبة المشاهدة اللي عندها في اليوتيوب تاعي. دخلي تشوفي الوصفات اللي دارت، هذوك العجينة السحرية شوفيها واش دارت بها في رمضان اللي فات وصايمة. دارت العجينة السحرية ودارت كاع les salés، وزاد دارت لكم la recette اللي زنزلت الثانية تاع مكروني واسمها mac and cheese. دارت ال recette تاع mac and cheese وزادت ورات لكم كيفاش تماريني الدجاج وكيفاش يندار. روحي شوفي الفيديو تاع mac and cheese وتاع العجينة السحريه تاع فاسو وتاع البوراك turc وتاع تليتلي وتاع، ومن بعد روحي رجعي لي خبر قالت لك دارت الشكشوكه. حق هاد العهد وربي شاهد غير عندها anniversaire، لكن ما تحطي لهمش. دوك تشوفوها كيفاش تلبس وكيفاش توجد، عندها anniversaire وهي تريح بالبصل دوكا. دوك تروح تسقد روحها وتستيكي روحها، تعرف كيفاش تربحني حنونتي. ربحنا فيها فطور معاها، ربحنا بها live معاكم. ودوك تروح تلبس وتطق. وتجوز بيا في مع صحابتها تشوفوها. الله الله ولا ها شكشوكه يا اختي ما دارتها اي نفه. ها التبسي تاعي، شوف الله الله، هاي لك، هاي لك هادي اللي قلتي افتح لها، هاي لك عمري. ها حنا ماشي عايشين في الستر حنونتي، ما نديرو حتى حاجة ارض ارض، الحمد لله يا ربي. le peu اللي نحبوكم تشوفوه تشوفوه. كاين ناس خارقين الدنيا والناس يتمسكنوا عليهم مساكن مساكن، كاين ناس خارقينها. بركة من جهة. Going. إيه خلاص دوك نروحو، هيا خليني ناكل You go ونروحو. out. You go out. بركة والله العظيم ما تخرج والله. خير هو اللي في السبب واسمو طلع شوية. No. Outside. No. اسمه الصاروخ. Okay. Go play. شحال غير مع غير خليه خليه. I want to have a bird. Come. I want to have a bird in the garden. دوكا يتشهاو عباد، دوكا ينسى بزاف يديروها. اذا انا تشهيتهم يا اختي نيليدي بلا باش تتعشاو اليوم. لينا اخرج. No. هاي بابا. Okay. Wait though, wait. Wait for the cook. Wait for go bye bye. Exactly, wait for go baby. Yes. Wait for go bye bye and go bye bye cook. صحارة يا بنتي. يا رنا وين حرام؟ شحطتيها. ما فهمتش انت مرة تقولي تحب الحرام بعد مرة تقولي حرام. خابي طريقة حبو. Eat your food. سلام دعوة الخير. فازوش راكي لاباس المهتمات وين راكم؟ راهم هنا. المهتمات كانوا يغسلوا في المواعين ويديروا من بعد يشوفوا. حنا مسلمين حنونتي، راكي تشوفي فيا بصورة معاكسة اللي ناكل باليوم حنونتي. مسلمة وغصب عنك، مسلمة وسنية حبيبتي. البارح تكروشيت مع sécurité باكستاني غير عجل الاسلام السنة ولا قال لي ما كاش فرق بين السنيين والعلويين، غير ما تدخليش في راسي. درت له tapage هذاك تاع سانسبيري parce que مسلم سني، بصح قال لك ما لازمش ديري باين بلي نتاع على علي ما يحبش تاع الحسن والحسين. يا صح حنا مسلمين. بعد كمل. Baba. I touch you. I'm touch this one. I'm touch my phone. Oh, it's beautiful. Oh, she has. No. هيا bye bye البنات. No. هذا ال crocodile نجيبو ياكلك. What's that? ما يعرفوش ما بقاوش معناتها التليفون اللي عندهم، عم بالهم انا ناكلو بلا gauche بروحي، ما يعرفوش تليفون. مع احبابك حنونتي ام ايوب من صابك معنا ربي يحفظك. حنونتي شاريه smartphone وما تعرفيش الصورة المعاكسة تاع les lives، روحي قتلي روحك. سماوه smartphone. نتوما مسلمين تاكلوا بلا droite، حنا ناكلوا بلا gauche. ناكلو ب la gauche في ال live ليكي شايفتو انتي. هادي اليسرى خاط بهداير. لا عندك الحق، والله غير عندها الحق كيديري لها زيت الزيتون يا اختي. الله يعطيك الرضا حنونتي، والله غير عندك الحق نزيد لها زيت الزيتون. خاطي زيدي لها زيت الزيتون. اوه لو كان غير جا عندي زيت الزيتون تاع البلاد والله غير راحت لي. لو كان غير نهار جيت بالطوموبيل جبت معايا مليار لتر. خرجوا تيمو. بزاف رخيص. خرجي عليا من الحوايج. No. Wait. I want to play the garden. I want to play the garden. I want to play the garden. Bye bye. No, I want to play the garden. لونا ديري له هذيك التورنه وراسك، حلي له الباب. حلي له الباب خليه الريح. عايش في ال garden وما عجبو الحال. عجبو الريح. يعني يقول لك عادي. I want to play the الاكشن. بس في ال garden خليه، والله خليه ال garden، خليه يعني جاية. I want to go to the garden. انا نروح نوجد روحي. Bye. شوفوا شوفوا كيفاش برا. I want to go to the garden. I'll play this song garden. I saw something. Max positif. نوجد روحي. Okay ما في. طبعا حبيتك هايلة. طبعا. الله يعطيك ويمنيك. ادعي لي باغي ادعي لي انت بالخير. المهم وبصح كاع ماشي سامعه بيهم. الحمد لله يا ربي. خلاص خفت الريح برا. رامي واحد الريحة برا تكذب. Mommy, I'm scared of the wind. You scared, huh? No, You scared the wind, huh? أو استعرف لونا. I saw are the ones in the car. هيا روحوا، هيا let's go outside. Why? هيا let's go outside. Why you going? هيا. You go to the shop? ال shop is closed حنوني. You not shop. You go to you have to. You know I have to. والو انا في حياتي ما عنديش هذيك كاع I have You need to. to go. هذه كلمة لازم لازم ما You need to تكزيستيش go to حياتي. the another shop. نحيتها من القاموس. You need to go to You the have to another- نحيتها من You go القاموس. to the another shop. نحيتها من القاموس. You have to. You have to go to the shop. You have to go to the shop. ما كان حتى واحد يصيف. قال لك you have to. وليدي حنا الكاميرا ماشي نقدروا فيسبوك. والله غالب حنونتي، حنا محتوى لازم نفتحوا كاميرا باش نحوا لكم على خاطركم حنونتي. حنا الجزائر اللي كي تقول خدعتكم الكاميرا دي اصحاب القلوب الفاشلة كيما انت يا حنونتي اللي كي تهضري. حنا الجزائريات اللي رانا نفتحوا لك الكاميرا باش كي تقعدي تلقاي حاجة تقصري، تضحكي، تسبي، تكوني منيرفيه مقلقة تجي تسبي، تكوني مغمومه تحبي تضحكي تجي تضحكي. هادو هما واش راهم يديروا الجزائريات حنونتي، وكل وحده عندها ال milieu الواحد اللي تتبعو. الحاجة الوحيدة اللي كنت ديروها ماشي مليحة والشعب وناس واحد اخرين يديروها، مش كل واحد عايش حياته ولا هو الواحد عنده شي يقدمو يمدو ويغلق هذاك الفم تاعو، سواء من اللي راهم يقدموا لكم سواء من عندكم نتوما. نتوما شوفي وشدي سامعك، وانت اللي راكي تقدمي هذاك الشيء وتفتحي les lives وديري، شدي سامعك وقعدي. لو كان جات الدنيا عامله هكذا لو كان ما كيش تحلي في فمك. دوكا نتوما الجزائريات، انت الجزائريات علاش انت واش هاكي شاده تليفون وكي تحفري فيه من groupe ل groupe تصوتي، من page ل page تصوتي حنونتي هكذا. تهلاي في روحك، يتهلا فينا ربي. نديروا ال nettoyage خفيف، نفحت لينا كل حبه رمان دوك نحطها في فريجيدير نحمرها من ناكل باليسرى عمري. Bye bye. ال mission تاعي دوكا تاع صباح ربي راني درتها. Le live تاعي الحمد لله جوزناه، الدنيا راهي تشعل الحمد لله الحمد لله الحمد لله. الطياب، الماكلة، النقا. نروحوا نشوفوا حاجات واحد اخرين ينداروا اللي حنا حرين فيهم. راح نديروا حاجات واحد اخرين اللي حنا حرين فيهم. صح تقولون. Bye bye، بالسلامة. ما تنساوش جمعه مباركة.